السلام عليكم لي زامي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غنخدموا ان كا ديال دياغنوستيك فينانسيي. كيف ما كتعرفوا ان هذا الموديل تري امبورطون، سورتو بالنسبه للناس ديال دوزيام اني ليستيا والناس ديال الاس 4. دونك غنخدموا هاد ليتود دو كا. هاد لو كا هذا خديتو من واحد ليكزامان دو فان دو فورماسيون ديال الناس ديال دوزيام اني ديال تكنيسيان سبيسياليزي اون جيستيون دي زونتربريز. دونك تبعوا معايا ودونك غنحاول ما امكن ديطايي لكم كلشي. دونك في هاد ليكزيرسيس هذا غنخدموا الطابلو دو ريتريتمون دو كلاسمون، غنخدموا البيلون فينانسيي ديالنا، وغادي نحسبوا الفون دو رولمون والبوزوان فون دو رولمون لا تريزوريري نت ديالنا. اي اون فا تيرميني بار لو كالكول ديال لي راسيو. دونك هادشي اللي تقدروا تلقاو في كاع لي زيكزيرسيس. دونك اليوم ان شاء الله غنخدموا كلشي. دونك على بركه الله غادي نبداو. اول حاجه كنقراو لي دوني ديالنا د ليكزيرسيس. دونك عندنا afin de mener un diagnostic financier détaillé sur sa situation financière, l'entreprise Mansour, spécialisée dans la production et la commercialisation des produits électroménagers, vous sommet son bilan arrêté au 31/12/2017 avant répartition de son bénéfice. D'accord. Donc, هذا هو le bilan ديالنا. هذا هو le bilan fonctionnel ديالنا. Voilà. Donc, d'abord, عطاونا des éléments, des données. هاد لي دوني هادو بيان سور حنا خصنا نشدوهم وخصنا نابليكيوهم على لو بيلون ديالنا. دونك على بركه الله انا درست لو طابلو ديالي. كنديرو على هاد الشكل، كنديرو ان طابلو دي روتريتمون اي دي روكلاسمون. هاد لو طابلو ديالنا كنديرو فيه لاكتيف ايموبيليزي، كنديرو فيه ستوك، كنديرو فيه لاكتيف سيركولون اور تريزوريري، وكنديرو فيه لا تريزوريري ديالنا بيان سور اكتيف. كنحطو لي كابيتو بروبر، كنحطو لي ديت ا لون اي موين تيرم اي لي ديت ا كور تيرم. دونك هادو هما لي زيليمون اللي كنحطو في لو بيلون ديالنا. دونك هاد لو بيلون اللي عندنا هنايا هو هذا. شديتو شيماتيزيتو، شديت هادو كاملين في لاكتيف ايموبيليزي، شديت ستوك بوحدو، شديت الكريونس بوحدو، وشديت لا تريزوريري ديالي بوحدها. لا ميم شوز هنا، شديت الفينانسمون بيرمانون، لي ديت ا لون تيرم و لي ديت ا كور تيرم. فوالا. ابخي غنشد اول حاجه كندير كنحط لي طوطو كونطابل. لاكتيف ايموبيليزي التوتال ديالها غنجمعو هو هذا اللي هنايا لاكتيف ايموبيليزي، وغنحط المونطون ديالو. لا ميم شوز بالنسبه ستوك حتى هو لاكتيف سيركولون لا بونك. اي نفس القضيه بالنسبه لي كابيتو بروبر، لي ديت دو فينانسمون، لي ديت دو باسيف سيركولون. دونك هادشي اللي غندير، غنجي وغنجمع. غنلقى ان لاكتيف ايموبيليزي في لو بيلون ديالي عندي فيه 2 مليون 074 384. فوالا. بالنسبه لو ستوك غنجمع لو ستوك عندي، غتجيني فيه 1 مليون 207 500. بالنسبه لاكتيف سيركولون عندي فيه 475 200. لا تريزوريري اكتيف، لا تريزوريري ديالي عندي فيها 69 977. فوالا. غندوز لا ميم شوز لي كابيتو بروبر. لي كابيتو بروبر عندي فيها 2 مليون 493. لي ديت ا لون تيرم 786 200. et on terminera par les dettes à court terme 547 860. Voilà. Après, pour vérification, غنشدو l'actif plus stock plus l'actif século plus la trésorerie، غنجمعوهم. خصهم يعطيونا هذا، خصهم يعطيونا التوتال اللي عندي في لو بيلون ديالي. هذا لو بيلون فونكسيونيل. في هذه الحاله كنعرف ان المونطون ديالي هو هذاك. دونك هذه اول ايطاب كنديروه هي هذه. فوالا. دونك ابخي غادي ندوزو وغنمشيو نحيدو les immobilisations en non valeur. Donc on doit faire attention لهاد القضيه. اول élément من مور الطوطو كونطابل هما les immobilisations en non valeur. فوالا. كنمشي لو بيلون ديالي وكنشوف واش عندي دي immobilisations en non valeur. دونك تنقلب، ها هما les immobilisations en non valeur عندي دو. راه بارفوا قوه لي زيكزيرسيس كتلقاو غير لي فري بريليمينير. بنادم على بالو راه تيحيد غير لي فري بريليمينير، الوغ كنحيد لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور كاملين.
Donc عندي deux, عندي les frais préliminaires وعندي les charges à répartir sur plusieurs exercices. هادو خصني نحيدهم ليا من l'actif immobilisé. Voilà. Donc deux éléments خصني نحيدهم. Donc غنحيد les frais préliminaires. Voilà. Les frais préliminaires. وغادي نحيد les charges à répartir sur plusieurs exercices. Voilà. دابا غادي نمشي لو بيلون ديالي غنشوف لي شارج بريليمينير شحال عندي فيهم 12000 واخرى 7500. دونك غنجي لهنا لاكتيف اون موبيليزي غنحيد 12000 وغنحيد 7500. هادو اوتوماتيكمون سو سون دي زيموبيليزاسيون اون نون فالور كانوا عندي ا لون تيرم في لاكتيف ايموبيليزي راه في لا لون تيرم. اوتوماتيكمون منين خصني نحيدهم من لي كابيتو بروبر حيت هادو كانوا معتبرين كوم كابيتو بروبر الوغ كو هادو لا فالور ديالهم ما بقاتش. دونك طوالو لا فالور ديالهم ما بقاش دونك خصني نحيدهم. دونك ما خصنيش نحسبهم انايا. دونك اون دوا لي با بروندر اون كونسيديراسيون. دونك نحيد 12000 هنا ونحيد 7500. دونك هادي اول ايطاب كنديرو كنشوفو لي طوطو كونطابل ديالنا كنحيدو لي فري بريليمينير اللي عندنا كاملين. فوالا دابا عاد غادي ندوزو لي دوني د ليكزارسيس ونشوفو لي زانفورماسيون كومبليمونتير اللي عندنا. فوالا دونك غادي نبداو على بركة الله. دونك في لي زانفورماسيون كومبليمونتير عندنا فوالا عندنا 50% du résultat sera porté en réserve, le reste à distribuer aux actionnaires. Les terrains peuvent être vendus à 120% de leur valeur nette. Les titres et valeurs de placement sont très liquides. L'écart de conversion actif est couvert par une provision. Les provisions pour risques et charges peuvent être considérées comme stables. Le stock outil est évalué à 20% du total des matières et fournitures consommables et l'impôt sur les sociétés est de 30%. Voilà, donc نبداو l'étape الأولانية. دونك غادي نبداو بلو ستوك ديالنا. نمشيو لهاد l'étape الأولانية ديال لو ستوك. قالك لو ستوك outil est évalué à 20% du total des matières et fournitures consommables. Voilà. قالك أن لو ستوك ديالنا راه évalué à 20%. Donc راه طلع لينا بواحد 20% des matières et fournitures consommables. Donc الستوك ديالي عندي انا الماتيير فورنيتور كونسومابل عندي البرودوي اون كور عندي البرودوي فيني ولكن هما قالك غير الماتيير كونسومابل ايفالويت 20% طالعه. دونك غنشد هاد لو مونطون هذا اللي عندي هنايا فوالا اللي هو 757500 وغنضربو 20%. Voilà. Donc, c'est un montant évalué. C'est un montant évalué. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que le montant غيطلع ليا l'actif immobilisé. علاش؟ حيت هو كان في l'actif circulant على اساس انه غيتكونسوما ولكن بويسكو هذا المونطون جديد غيطلع لنا l'actif immobilisé. دونك هذاك لو مونطون اللي عندنا هو هذا غنضربوه في 20% غتعطينا 151500. دونك هاد 151500 غنحيدها من لو ستوك وغادي نطلع لهنايا راه نفس ليطاب بحال زيرو بحال ما درت والو. داكشي اللي حيدته هنا زدتو هنايا وغنكتب هنا ستوك اوتي. انا بحال كتقول واحد لو ستوك غنفيكسي غنخليه ستابل ما غنخدم به ما والو تيسمى ستوك اوتي. كنشدو كنخليه ما كنخرجوش لاكتيف سيركولون باش يخدم كنشدو كنريزيرفيه تيتسمى ان ستوك اوتي. داكوغ دونك دابا غادي ندوزو البلو فالو ديال ليموبيليزاسيون كوربوريل ديال التيران. قالوا لينا ان لي تيران ديالنا دونك هاد ليطاب الاولانيه دوزناها فوالا. دابا غادي ندوزو لي تيران. قالك لي تيران بوف اتر فوندو ا 120 دو لور فالور نيت. فوالا دونك نقدروا نبيعهم اكثر بواحد 20% زايده. فوالا واحد 20% زايده. دونك بحال كنقولوا سي ان غان. دونك غادي نشدو التيران ديالنا اللي هي عندنا فيها 500000 غنشدها وغنضربها في 20%. فوالا 500000 نضربها في 20% غتجينا 100000. دونك 100000 هو المونطون اللي تزاد.
Donc 500 fois 100 000 هي fois 20%, c'est 100 000. Donc c'est un plus-value. Voilà, c'est un plus-value. Bien sûr, on dit sur immobilisation, bien sûr, la brigitte zida, on dit la corporelle. Donc c'est un plus-value. Donc le plus-value, fin عندي l'actif immobilisé. Les terrains عندي l'actif immobilisé. Donc le stock l'actif immobilisé, انا كانت عندي غير 500 000 alors que هي نورمالمون في لا رياليتي عندي 600 000 حيت زاد ليا بواحد 20%. دونك هنا غنزيد واحد 100 000 وهاد 100 000 زدت في البلو فاليو. دونك فين خصها تزاد ليا؟ غتزاد ليا في لي كابيتو بروبر ديالنا. دونك 100 000 بلس فوالا. دابا غادي ندوزو لي زيكار دو كونفيرسيون اكتيف. فوالا غادي ندوزو لي زيكار دو كونفيرسيون اكتيف. فوالا دونك هادي دوزناها. عندك لي زيكار دو كونفيرسيون اكتيف est couvert par une provision. Voilà. Donc ce qu'il faut retenir, فين ما كتكون عندي ان écart، عندي l'écart de conversion actif وكتكون مكوفريه par une provision ما كندخلوهاش. فين ما كتكون عندنا مكوفريه par une provision ما كندخلوهاش. منين ما كتكونش عندنا مكوفريه provision كندخلوها. Donc les écarts conversion actif غنخليوها خاويه ما نديرو فيها حتى شي حاجه. فوالا كتبينها هنايا بيان سور باش المصحح كيعرفك انك راه ماشي نسيتيها، راك دخلتيها غير هو ما خديتيهاش معايا الاعتبار باش كيحط لك لا نوت ديالها. داكور. دونك دابا غادي ندوزو لي تي في بي. فوالا دونك لي تيتر اي فالور دو بلاسمون سون تري ليكيد. دونك منين تيكونوا عندنا لي تي في بي تري ليكيد، منين تيكونوا عندنا تري ليكيد صافو دير كوا دونك فيهم لا ليكيديتي. دونك في هذه الحاله خصنا نحيدوهم من لو ستوك من لاكتيف سيركولون ونديوهم لا تريزوريري باسكو ils sont très liquides. دونك نحط انا لي تي في بي حيت لي تيتر فالور دو بلاسمون اصلا فين عندنا حنايا؟ عندنا في لاكتيف سيركولون. فوالا à court terme puisque ils sont très liquides donc خصهم يدوزو لا تريزوريري باش ناليمونطيو لا كيس ولا بنك ديالنا. دونك لي تي في بي عندنا هنايا عندنا فيهم لي تيتر اي فالور دو بلاسمون. فوالا عندنا فيهم 1000. دونك عندنا فيهم 1000. فوالا دونك غنجي لهنا غندير 1000 هنا وغندير 1000 هنا. غير هنا غتمشي بالموان وهنا غتمشي بالبلوس. فوالا دابا غادي ندوزو لي ديت دو فينانسمون موان دان نون. فوالا هما هادو. قالك بي بيتي بي هاهي لي ديت دو فينانسمون. دونك اوتر ديت دو فينانسمون لي ديت دو فينانسمون موان دان نون. قالك دون 105 ا موان دان نون. فوالا دونك شنو قالك هنا؟ قالك هاد لي ديت هادو اللي عندك هنايا 756500 205 فيهم موان دان نون. دونك هاد المونطون هذا اللي هنايا اللي عندي غير 205,000 فيه هو اللي موان دان نون. دونك اللي بغا خصو يطلع للفوق. دونك هنا غنحط غير 205,000 خصني هذا نقص منه هذا واللي غيبقى لي خصو يطلع للفوق. فوالا دونك لي ديت دو فينانسمون موان دان نون عندي فيها موان دان نون. فوالا دونك غنجي لهنايا فوالا قالك هنا هاد لي ديت هادو سو سون دي ديت كتر من عام حيت كاينين هنايا في الفينونسمون بيرمانون. قالك هاد المونطون هذا اللي هنايا 200,500 من هاد المونطون اللي هنايا راه قل من عام. دونك خصو يهبط لهنايا. دونك خصني نقصو من الفينونسمون بيرمانون ونزيدو للديت دو باسيف سيركولون. دونك غنحط هاد 200,500. فوالا دونك نحط هنا 200,500 نحط هنا 200,500 نقصها نزيدها هنايا ونقصها من ناحية موان دان نون. واخا ديت موان دان نون. فوالا دابا غادي ندوزو لي كريونس ا بلوس دان نون. دونك لي كريونس بلوس دان نون غنشوفو هنا لي كريونس هما هادو. قالك هاد لي كريونس فوالا لي كريونس لي كريونس موان دان نون. فوالا قالك لي كريونس عندنا حنا هما 465,000.
قال لك دون 35,000 ا بلوس دان نون. دونك 35,000 من هادوك خصنا نحيدوهم من لاكتيف سيركولون ونطلعوهم لاكتيف ايموبيليزي حيت كثر من عام. دونك هنا غنحطو هنا المونطون ديال 35,000. دونك هنا 35,000 بالبلوس وهنا 35,000 بالموان. فوالا تري بيان. دونك دابا غادي ندوزو لامبو. فوالا دونك دابا غادي ندوزو لامبو ديالنا. دونك عندنا لامبو sur subvention. Voilà. Donc l'impôt sur la subvention عندنا حنايا. Donc les écarts دوزناهم. Les provisions pour risque à charge مازال. L'impôt sur les sociétés غندوزهم دابا. قال لك 30% من subvention. Donc غنمشيو subvention هي هادي وغنضربوها في 30%. subvention هاد المونطون غنضربوه في 30%. فوالا منين غنضربوه في 30% تعطينا 70,500. دونك لامبو غتخرج بويسكو لامبو خصها تخلص في موان دان نو. دونك غنجي لهنايا وغنخرجها من هنايا. هاد سي ان امبو خصو يتخرج بعدا اول حاجه من لي كابيتو بروبر 70,500. فوالا سي اون سوبفونسيون بويسكو سوبفونسيون عندنا في لي ديت ا لون اي موين تيرم ونحطوه هنايا بلوس 70,500. علاش؟ حيت لا السوبفونسيون فين كاينه؟ السوبفونسيون كاينه هنايا ولكن بويسكو غادا تخلص تطلع لهنايا. سي سون دي ديت دو فينونسمون ما غيبقاوش في لي كابيتو بروم ما تعتبرينش كابيتو حيت داك المونطون لي سوبفونسيون اللي عندنا فيه 100%. ولكن خصنا نحيدو لامبو ديالنا. لامبو سيغ سوسيتي خصو يتحيد ما خصوش يبقى. سي بور سيت ريزون داكشي علاش كنحيدو في لي ديت. سي سون دي ديت ديك لي 30% ماشي دي كابيتو ديال لونتربريز. Et on va terminer par les écarts de conversion passifs. Les écarts conversion passifs. Je vois qu'il y a des écarts de conversion passifs. Voilà les écarts de conversion passifs. Voilà les écarts de conversion passifs. منين تيكونوا عندنا les écarts de conversion passifs ما كنهضروا معاهم ما كنتكلموا كنشدوهم كنزيدوهم في les capitaux propres. Voilà les capitaux propres. كنمشيو كنزيدوهم في les capitaux propres و كنقصوهم من بلاصتهم اللي هي لا ديت ا لون تيرم. فوالا كنزيدوهم في les capitaux propres وكنقصوهم من لي ديت ا كور ا لون موين ا كور تيرم. فوالا دونك شنو بقى لينا اخر ما زدناش؟ بقى لينا لو ريزولتا. فوالا هاد 50%. دونك هادو كملناهم. قال لك les provisions pour risque et charge peuvent être considérées comme stables puisque les provisions stables donc ما غنقيسوهمش intouchables. غتبقى لنا 50% من الريزولتا sera porté en réserve, le reste distribuera aux actionnaires. غتبقى لينا هادي. Donc le résultat قال لك 50% du résultat sera porté en réserve, le reste à distribuer aux actionnaires. دونك غنمشيو غنحسب 50% باش نخرج لو ريزولتا ديالي. فوالا باش نلقى لو ريزولتا ديالي ابخي الكالكول غنلقى فيها 54,500. دونك هاد 54,500 كانت عندي في لي كابيتو بروبر. دونك 54,500. فوالا دونك غيمشيو لي ديت الون اي موين تيرم. دونك 54,500 هنايا. علاش؟ حيت نورمالمون هما كانوا معتبرين دي كابيتو بروبر شديناهم وحيدناهم وهبطناهم لهنايا. هبطناهم لي ديت دو فينونسمون. دونك منين غيهبطوا لهنايا اوتوماتيكمون غيتزادوا تما وغيتنقصوا تما. دونك ابخي ملي كنسالي لو طابلو دو كلاسمون اي دو ريتريتمون ديالي كنجيو كنحسب الطوطو غنجمع هادشي اللي هنايا كامل وهادشي اللي هنا وهادشي اللي هنا وهادشي اللي هنا لا ميم شوز. دونك على بركه الله غنبداو نجمعو غنلقى هنايا ابخي الكالكول ديالها غنلقى 2,366,384. فوالا هنا غادي نلقى 1,056,00. هنا غنلقى 439,200. هنا غنلقى 70,967.
هنا غنلقى 2,474,100. هنا غنلقى 705,700. وهنا غنلقى 752 760. فوالا دونك هذا هو لو طابلو دو reclassement et de retraitement ديالي. تيجينا على هذا الشكل. بيان سور هنايا عندي هذا l'actif doit absolument égal au passif. دونك الا بغيتو تفيريفيو راه غتشدو لاكتيف غتساويهم مع الباسيف غيخرج لك لو ميم ريزولطا. دونك هذا هو لو طابلو دو ريتريتمون اي دو ريكلاسمون ديالي كيتختم على هذا الشكل. دابا غادي ندوزو باش نخدمو لو بيلون فينانسيي. لو بيلون فينانسيي ديالي من اسهل ما يكون. هادشي اللي عندي غنحطو هنايا سي تري سامبل. دونك غنبقى ندير كوبي كولي. دونك غنحط هنا 2,366,384. هنا 1,439. داكشي اللي عندي تما غنطابيه. فوالا لا ميم شوز هنايا. فوالا وغنجمع الطوطال. هنا عندي 3,932,560. 3,932,560. فوالا عندي ليكيليبر. دونك هذا هو لو بيلون فينانسيي ديالي. كوبي كولي هادشي اللي عندي هنايا شتيتو طابيتو حطيتو هنايا. لا ميم شوز هادشي اللي عندي هنا طابيتو حطيتو هنايا. دونك هذا هو لو بيلون فينانسيي ديالي. دابا غادي ندوزو باش نحسبو الفون دو رولمون والبوزوان دو فون دو رولمون ولا تريزوريغي نيت. هادو هما لي زيليمون اسونسييل. دونك ليطا لا سونتي ديال لونتربريز هي هادي. ليطا دو لا سونتي دو لونتربريز هي هادي. هذا هو لو فغي بيلون ديال لونتربريز. دونك دابا غادي نخدمو نلقاو الفون دو رولمون والبوزوان دو فون دو رولمون ولا تريزوريغي نيت. بالنسبه للفون دو رولمون ديالنا لا بغينا نلقاوه. دونك فون دو رولمون القاعده ديالو هي الفينانسمون permanent moins l'actif immobilisé. فوالا دونك تمشي لو طابلو ديالي هو هذا. كنشوف فينانسمون بيرمانون شحال عندي فيه. الفينانسمون بيرمانون راه هو هذا بلس هذا بلس هذا. وبالنسبه لاكتيف ايموبيليزي هو هذا. فوالا دونك غنحط المونطون اللي عندي في الفينانسمون بيرمانون. عندي 2,474,100 بلس 705,700 moins l'actif immobilisé. Voilà donc le fonds de roulement ديالي عندي تساوي 813,417. فوالا هذا هو الفينانس الفون دو رولمون. دابا غادي ندوز البوزوان دو فون دو رولمون. البوزوان دو فون دو رولمون هو لاكتيف circulant bien sûr hors trésorerie moins passif circulant حتى هو hors trésorerie bien sûr. voilà l'actif circulant عندي هو stock plus créance. donc 105 1,105,600 plus la créance 439,200 moins le passif circulant عندي اللي هو 752,760. voilà donc le total ديالي هو 742,440. donc هذا هو البوزوان دو فون دو رولمون. دابا غتبقى ليا لا تريزوريغي نيت. لا تريزوريغي نيت عندي كتساوي ليا الفون دو رولمون موان
البوزوان de fonds de roulement أولا كتساوي لينا la trésorerie active moins la trésorerie passive بحال la trésorerie active عندنا حنايا كتساوي لينا 70,977 moins 0 وبالنسبة للفون دو غولمون مع البوزوان فون دو غولمون هو 813 ها هو 417 moins 742 440 c'est la même chose. Donc هذه هي la trésorerie nette. Donc on peut constater que l'entreprise est en équilibre financier. Donc on peut dire que l'entreprise est en équilibre financier. Donc d'abord غادي ندوزو باش نحسبوا لي راسيو ديالنا. Donc les ratios donc اول راسيو غنبداو به هو le financement permanent. Donc le ratio de financement permanent هما les capitaux permanent sur l'actif immobilisé. ندير الكالكول ديالي توتال 1.34. دونك هاد 1.34 ça veut dire quoi? Ça veut dire ان les capitaux permanents ont financé l'actif immobilisé de l'entreprise. Parce que les capitaux propres couvrent l'actif immobilisé. Donc, c'est le premier ratio. En deuxième, le ratio tient, il y a la liquidité générale. Voilà, la liquidité générale. Le calcul d'IA là, l'actif circulant à la trésorerie active. Et là, la trésorerie active. Le calcul va être 0,4. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que l'entreprise est relativement liquide. Donc, l'actif est relativement liquide. Ça veut dire que la liquidité de l'entreprise a 40% من les dettes ديالها 40% يعني 0,4 ماشي بلوس كون كانت تكبر من 1 غتكون ليكيد totalement liquide. Donc هنا نديرو relativement liquide. Donc دابا غادي ندوزو la solvabilité. Voilà, la solvabilité هو l'actif circulant là le passif circulant. Voilà, donc l'actif circulant c'est l'actif اللي عندي وغنقسمو على الباسيف غتعطيني 1,98. donc à peu près تقريبا 2. Donc la signification, cela signifie que l'entreprise est solvable. L'actif circulant que le passif circulant. Et on peut dire également que l'entreprise est très solvable. L'entreprise est très solvable puisque l'actif circulant peut couvrir deux fois le passif circulant d'IALA. Voilà, donc parmi les commentaires اللي نقدروا نقولوا. Donc هادو هما les commentaires اللي عندنا. هادو خدمت هاد les trois ratios هادو هما les ratios اللي كنلقاو بزاف. Donc هذا هو الراسيو ديال الفينانسمون بيرمانون، هذا الراسيو ديال لا ليكيديتي جينيرال، وهذا الراسيو ديال لا سولفابيليتي. بالنسبه للراسيو ديال لا ليكيديتي نقدر نزيدو في لي كومونتير ونقولوا ان لونتربريز
n'a pas assez de liquidité à couvrir ou à rembourser toutes ses dettes. Elle a à peu près 40% de liquidité pour couvrir les dettes d'IALA. Donc, هذا هو l'exercice ديالنا. Donc, j'espère que vous avez bien comprendre l'étude de cas, appris l'étude de cas, ou là كانوا عندكم des questions ولا شي حاجة je suis là. Donc, نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر ان شاء الله بحول الله. وما تنساوش بيان سور تايميو لا فيديو وتبارطاجيوها مع لي زامي ديالكم، وإلا عندكم شي كيسيون ولا شي حاجه انا موجود.